بس انا مش قلت وعدت كتير انك هتروح وتجيني زمان؟ مش لما مشيت ورميت عزي من غير ما تفكر في العشرة سبتك وانا عندي يقين في الله انك هتعيش عمرك ندمان؟ طب اديك لا مؤاخذة بترمي كلام وبتتوسط لي بايامنا، مع انك عارف لما امشي ما بحنش تاني لواحد خان. خدت اللي يهمك ويكفيك ورزعت الباب، وانا بعدك كسرت الاكرة علشان ما تجيش. لو فاكر قلبي كافيه مثلا هتجيله يومين بعدين تمشي، يبقى انت حلو ما تعرفنيش. انا اكتر واحد في الدنيا بيدي اللي معاه الحرية، وانا اسهل واحد في الدنيا بينسى وبيعيش. هو انت امي علشان ازعل انها هتروح مش راجعالي؟ ما انت اللي اخترت انك تمشي، وانا عادي تمام بالنسبة لي. مش همسك فيك وانت سايبني، ولا احكي عليك وانت عايبني. بعتني ببلاش وانا مش ببلاش، انا غصب عن عينك غالي. مش واحد زيك هيقدر انا مين وبكام، مش واحد زيك هيهمه عشرة وايام، مش واحد زيك يفرق له واحد زيي. انا حبي مواقف، اما انت بتاع اي كلام. يا اخي ده انت مشيت دنيتي فجأة بدأت تحلو، اعصابي المشدودة ارتاحت وبدأت اعيش. بتقول ان مقصر وياك وان انت ملاك، اديك ازاي تفاصيل حلوة ما بتديها ليش. الحب اللي يزل اصحابه اصلا مش حب، فبلاش نكذب على بعض يا بيه. انت في الاصل ما حبتنيش، حبيت الشكل العام مثلا، حبيت اللمه اللي عليا، حبيت ان انا ماشي في حالي ودخلت تجرب يعني. غرك شكل الفرحان على طول وحياتي اللي تبان زي الفل، فجريت علشان تبقى الاول وتحط ايديك جنب ايديا. طلعت خشنه وشقيانه يا عم، مش ناعمه وحلوه ومرتاحه، مش زي ما كل الناس قالت دي ايدين فلاح غاوي فلاحه، وانت ما عندكش مراره تشيل. انت ابن الناس ابو شكل جميل، لسه هتتمرمط وتعافر؟ الجوع كافر وانت طري ومش حمل هموم، اما انا متعلم شيل الهم من قبل ما حتى اتعلم اصوم. شكرا جدا، كان وقت لطيف، هنلم حاجتنا ونمشي خفيف. الناس سطحية بشكل مخيف، بتشوفنا من البين ليها. لو كانت بنت ليه سألت وقالت لأنها حب حياتي ومش حباني، كنت هقول لها على بلويها وكانت خلصت من قبل ما تبدأ من غير حوارات، ولا كنا دخلنا في قصة وحب ودوشة وتفاصيل ومطبات. بس أنا هبقى كويس عادي، مش هاخد أي كلام على القلب. والله الدنيا دي بتعلم وتربي الناس على الاستعباط. عجبك؟